حكك بيدي. لك شنو قدامك؟ ملها بلا بيره، هل بلا حصيره، اسلح بلا ذخيرة. سيدي انا اسف، حبيت اتشاقى شوية. انزل واطلع لي باوراقك الرسمية. okay، هاي الجنسية، هذا باجي الكلية، هاي التموينيه، سكن سنوية.